ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. دعوة الأنبياء የነቢያት ጥሪ በሁሉም ቦታ ጊዜና ሁኔታ። الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه العزيز ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله أنتس جايك أجلس سامي كتلي أمي وسوت قلنا يمكن إنك أجلس تشومي كرجة كانت نبيا كات دا وسمرت شاك نبيا كات مرت داش تديك جايتايو مغنون سبحانه وتعالى قم نبيا كان سكو مرت علينتك ينورت لا نامي أنوا تس جمران كار يومي آجن مغنون سبحانه وتعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت قم أمتي عزين سنكمي ينو مغان سبحانه وتعالى مرجو نبي الله نوح كيش عليه السلام أميت مترشي نبي الله محمد إلنيت عليه الصلاة والسلام يو إكو قم أمتي عزين سكمانو سنكمي كو أميتو إكو سكمانوت مرجو أفيد أميتو إيو ميتنيت أميتو إكيو كونسان كميناني ينو مغان سبحانه وتعالى متيچو مغانوت أغميه قم نبيا كنتا ميتاك متيچو مغانوت أغميه أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت متيچو مغانوت أغميه طاغوت إنو قم مغاني غوري كت أغمين كورچو ما غوري تاو من ها غوري تاو حقا غوري كنا غوري ولياك دغور سالا قم من كسن فان مغاني ولي كورچوا نا كم مغني غلط أجمعنا كورتشي كير إيه إتن إسلام متوش مغنون أجمعتاران أمتي سقوم مقسمتها كم متوش مغنون أجمع الداشين جايتا أيكو أسين أمتين كزين كشركات كيرسية متوش متوش مغنون خلاقنا يكو مغنون أجمعتين أزدجيران كان رجالين مسوق أمانة تسونكم يوم نا كان نوتيا نبياك أمتو كورتشوا إذا نوتيا كان ساعتين مهالتين يوم نبياك أمتو إكو وكالين تندو مالتين يومي قم كنن كنبياك وكا أون ونوا نبياك سنة أون ونوا ميا متشو مغن لور كبيتا يو نبياك سانتو مغن نبياك سوكو إكو أمتي سبالان هيو إكو بيتا تمينو كورچونت متشو مغن تأغمي خلقني إكو مغنو تأغميتن نبياك غيتا قم كسن نبي الله نوحي چكيزن نبي الله نوح عليه السلام منك أن يعبدوا الله متشو مغنو تأغمي كو إيماننا إسيج قولو تأغمتين انتهو نبا ينون أمتي سجأنك أبسات نبي الله نوح عليه السلام أبسات تك إدمس هون ستبت أنتهو زماني لكيني تك أمتي سجأنن كسي مدال سنن كسي ما إن كنين قمان كسين متشو مغنو سماء الله تغلقكم متشو مغنو تأغمي ينن كان مغني متنة توحيد الداشين تك جأنك يو قتلت يو إسات زكون يو كنبيا كتقوم مكسن مريك الداش جتاك مغني متنتو توحيدي في الداش تجتاك يقوم نبيا كنت كني قوم كنن كان ريك الداش نتجاو النيو تيلنا يوم يكرش نبيا كدا والله ماتوس توحيد مغني متنتو أفوان مغني متنتو ميوس مغني أفوان ميوس غوري برجين لنام قتلن قسين شركين يوسف كوي قدات مها غورت يوسف كورچو برجين تيلنا نام كان تجلنا يوم يكوي دعوة سيازين كني نبيا كان ريك الداش جيتنيو نوم قسين نبيا كت أول نجانا متن نجاي نوم بكن ساعتين تين نو كان ساعة مسلمين سومن أنفومين أو مسلمة تاني نام كارت نوميرو قوم مكسين لورا إكوسيو كوي كويو مسلمان تي سومس أنفكين يوم بيلو جيني يقول إكمانو كافيرا تسبينتي مغني أجمع ميك من أجمعتن أمي مغني تنا نبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام مغناني إسوت أجمع هيتا لما سكالك أمو إسو إلتوسيكو أميو كان أمس كالك كم مغني يوغو من كسين كالك كوا إسو غوسي كالك كم مغني يوغ أمي نبي الله عيسى إسين أم إرتنداج تمتين أنت إتن داعت ستا كفر علينا كون جهنم يوكا
مغن سبحانه وتعالى كل نجن مغني يقولوا حكا نبيا كتقول تاو أيامنك وليا كتاونك حكانيونك مغني يقولوا يكرجت أعمى مغنسون جهنم يقع كوكا كل نجن يكبا أعمى جنكسين كان شركة رجع كمان وانجلس هو مارت أنا بقى كله مغن سبحانه وتعالى كنيا نبيا كريج قايتني أو كيو مغني متنا تداشتين نبيا كقايتني أو ناو غزين بدست كان يوم ساعتين ناو عليهم نيج ولي كمان كفري أدى مغنون كادي أدى أشين غانو كمان هو قاليني يوم كان نقوم كنا أتانم كورتين كان مغني متنا تداشين تجينا مي ونيو منت أجمعنا جينا إيش كن تجينا كم مرانيو مين دنيا تكمينا دنيا تكمين كورش آسيناس ناو هنكم فيكن مغنو سبحانه وتعالى جنتي أكسن كوكو كانوا يكلونك قوم نبيا كتير متى كوكو كان يكو دانغان ميا كان يكين دغلش كمان بيو كنيا يام يكورج قوم كنن مغني متنا توحيد داشنت غاونو نبيا كتسن كونا قوم نبيا كان جاتن يكو مريج مغني متنا داشن غا مغنو سوكو قوم متى أذن كان ريتشد كوا كلونتي تيو كان ساعتين كانت نبي بير نبيا كثرت توحيد دا نبي الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام جيران ترى ما مياتك منس متشو مكانت أجمع إيشي يقولوا أجنتون تجينا جينا نيم هيكن سات كنو متني هكا ما كيس أجنتاج كم متشو مكانت أجمع مسبيتش مريد أجنتاج كويرجو بيت مايك متشو مكانت أجمع نيت إستكمل سما كسر تشيك مكانت أجنتاني أوكي كان سببان كان توحيد مكاني متني تداشن جايس سببان جيران ورتوك نبي الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام كنيش مقام سبحانه وتعالى جيرا أذن تورتو يا جيرا مترج التابع أساس توحيدي علين هين كان أبمنني إما يكون نبي الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام ما إنك وجنبني وبني أن نعبد الأصنام إساو إلى إيو مغني قول إكوريتو تابوتات أغاميج كيرسي أجر ينن دعاء السن دعاء السن كأي نبي الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام نبي عليه الصلاة والسلام من مثل أول ما يكسى يوم القيامة إبراهيم عليه السلام كامر هيك كنا تود أدي سمنو جنة عزيز كودنوس إبراهيم أيام مي توحيد علينا أبمن إبتيا مغنو نبيا إبراهيم هتك أوني نسكيم مي مغني متنتي داشن كون إبراهيم هتك بدين للين كوا يكن يكون مغني داشن كوا نبيا كتسون تين نكن ساتين يومو إسي جلباج أزين كي يوميو نا نبيا كسنة كذا سنة هاقوم كنن أون رونيو تكن ساتين مغني كولو إنت تقوم كنا دعام مانينتس ولسيو كفر الداشين كانوا نكمن أمي منين أمن يت أمتين تا ينكانوا نت كون شيطان تقعد شيطان مغني وكيش غفرسيس جهنم إكو بيتشن أو جهنم إكو أنغامي حسن إكو تا هبوكون إسا كمنو إسي كشوك كانوا كنسا شوك دال كانوا نيا إشنا ميونان إكشوك كانوا كمان كأدا توحيد دا مغني متنو تأفي أدا تأمو دعامنو كنن إكو بيتشيا مغنو كلون نجان نجفول جيراج تأمو دعامنو إكو إيوكو بيتشا متوكو بيتشا إسلامتي كو مغنو كلون إيبج أمتين ترى أمتورنش مسلم كني بيلو يتأجعنا ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يتأجعنا القرآن عزين رتونه تين أمتين دكانتونه مسلم كن إسا أنقط أستين تحالتين بيلو إنه مكان سبحانه وتعالى إذن نبيك سنة مريشك توحيد الداشتك مكان متنة الداشتك جايتاي مي مكان متنة مكان خلق أنا ترزق أنا ين قوم كم بنا كبيتيات سما خلق قايد ولا خلق قايد رزق أنا ين قوم كم بنا كافر قصة من ذا حتى نبي ساعتين يكو أبو جهل يقص سما خلق ولا خلق قايد ين ساعتين مكان هيت أمن تاج نبي لبيت السمريشك متيجو مكانو تاجمي لا إله إلا الله إنه ترجم اسمان متيجو مكانو هنكين قبائل تاجمي إنه متيجو مكاني بيلوسيه متيجو مكانو تاجمي ولوجو تاجنتن تبرجو أقولي إنه النبي عليه الصلاة والسلام إذا كنني بيت النبي كان كبادي شريطه سكوريج قول أسمريج يعني نان متيجو خلق إنه مكانو تاجمي إنه بيت كنود تيكن ساعتين نام ساعتين خلق أنو رزق أنو آيات اللي تأسي سما خلق كو مچا تأسي كان أسي آيات هورين تين دغانو هورين تأمنو كانتان تيز بيتا لور إكو مغنيني بدنستا إكو هقوت مغني قولو قوا مغني قولو تأغاما شركت تيز نكا كان يومي مغني قولو منا تأغامي أداشين غانون إكو منا ناو كان نبيا كتغيتو إكو مغني متين تأدا كان توحيدي أداشين إكو مكنين غاوان نيا نبيا كت هجسو نبي الله نوح عليه السلام وطنا لأنو مغن
هونستي بأنت زماني بلاي جائمة بيتك التوحيد تناتي جائمة إذن توحيد تنين سادي بيتك توحيد نان قم مرجع تمارسان قم بريد درجان لور ريتشيو مغني ميت إنت دال كين أميتنو بتش كان سادين منات أجمعن هامن إكم من نيو سادين نه هنك لكلين كنا ميتي نه هو تسنون كانت قم مكسلامنوك كن نه هو تسوق وان كان يتبلو تلين كمل كام يعمل سلامنوت نا نقول كن كان يتشالين كيكويوندو مية كان توحيد النبي يا كان سنة كويتشات سيا نقول الله إبراهيم تيلو نوميجان توحيد الإنجيلان أجمع ماي كان سببان كأمر هتين جنتين ودي سمينوك نبي كليمان عليه الصلاة والسلام كان ساعتين نقول إنك كونه كان نبي ياكا سنة عليهم إسلامة الداشنيت من نجانا ميهونو من إسلامة تيجورو الداش كانوا شوكو الداش كانوا ساعتين كوباين كوكا الداش كانوا ساعتين نانغسين تؤمن كوي متو كو جنة أكسون كوكو بيتشك إسلامة بيلو يني مغانوهان كبيتيا مغاني تشينغا باتيش نسا كونونيو كلاكونو باتيش نسا مكانوني نسا تاكامنو كورج دغانو مغانا بيتشا نا هكم مغانو كلونيو نا تومو اتانام كوي وكو بيتشا كان وقا كان إسلامة وقا كان كإسلامة تؤمنو كوكا مغان آسن كونين هينك ليكيتنا هامان يوميو ميا مغانو سبحانه وتعالى آسن إسلامة آسن لورا إكوتنيو لورا إكوت متشون كتمت تتقماميو كنت مان هقول أسنوم ساعات تؤمن هم منكم ميوا تؤم دعامون النيو جاي النيو مكان متنة الداشين أبونا إسلامنا تنفهم مسلمين من قلبين الشرك تميت أبا أعجن أبا أدنين ويدعات أسنامنا مقولتا سومنا مقول صدقات أسنامنا مقول قرآن قرأنا قم مرتين الشرك أميت أعجن سانيو بس إنك لورا إكو شركنت تيز وانا مكانو أقولين كمنت أعمي ينن جاي كوي ساعتين نو غفل جنسي يوميو ممكن أتهانم مكرتين دعوة عفون أنكان عفون نرجوره كان سلكو مكو كان سلكين كان تمرجوت عفون كرت سوفيني ونيج دعوة سوتانام دعوة سوني ونيج كان مغاني متنة داشين كان كجنة يوكي داشين يقوم من كسين قاونيو جنة دعامنو كان وكان كوبيتشا chilla sunni ba gafala sunni ba gum kusin afoy ko haymanata dashin ganot gum kusin haymanata kusin jahannam ko magan kullon bicha jannati dakeno kan wakan ko magan kullon beci ka wakka dashinit gum kusin na uga wonna mi yakun gum nabiya ka da kan iko becha kenya magan subhanahu wa ta'ala mitichu tagam maganu tagamme azzajogan man suratul bayinan وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء من إلت أزن تبارك متى ما كانت أغنت تابلو جماركم من إلت الدنيا على دعان تأكلورج متى ما كانت أغمياتي تيسون أنت ما نت أغمي جانوه إكما ما كانوا أزجي كرتشو جبيت قومكوز إيه ما كانت أغمامي يعني كان بين مغني ولي جاوي تكمني كم مغني ولو تجانو كو ما كانوا نايي كرتشو جبيت ما كانوا يكر أزجي كرتشو جبون كذين ما كانوا بينستاده كنيا مغانيش بتنستا كوغون مغان كان اغارين ان نجفلو دغمانو جنة دغمانو مرچينيت مغاني متنت انفام منكم يچغو مكنن كونيو ولمنا كان مغاني متنت داشين غينو ميچيت مي دغمانو نجفل دغمانو دنيا عليني فياچيت دغمانو كقيام بري منو ميچين غسن نجفل دغمانو نيوا مي مغان سبحانه وتعالى قيام بري تنيتان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم كوك أمبرو دقل لبائك هبريا مكان سبحانه وتعالى مرج إلى تمكن إلى براتمت إلى تيو أب إلى يو تكما تكنتاي أسبنا من نوغرت كون تكما نسبا مال ولا بنون دنيا تميتو دنيا أبا يبيتي أب دنيا يو سهافت أنا هفتامكم يبيتي كدنيا تاسيت أمّا يكانت أم دعامن سبا مية دعلا لبسي كبروا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلى تيو دنيا تميتو تكامل باي كبري كيام بريانو مكان ما أنت كمانو ما يكمن شكم برين سلام مكانين دكامو سوغريتي أنا ما يكمن رمانج إلا من أتى الله بقلب سليم هوغريتي كوي قلبي ما يكوا هوغريتي كو قلبي أنو مكانين متنو تأفكي شركة قلبس نسأك متى ما كانوا أفكي هيجمان الدنيا لين ما كانين دكامن ساعتين سلام دكامن سيو إسوا بيتجت أكامن سيو بيلو دنيا لين تما يو دنيا تقوله
برآتي إلتي يوسي قرتاو هورين كان فقنا بيل اسم برغم مرانو يوبا مغانين دقمن إكو بارين دقمن إكو مغانين متنو تأف مرو هغريتي كو قلبي شركيج بداش كان مرتيجن على إكو قلبي أف مرو إكو من إسوت كم بيجون تم دقمن سي إبيجون تم دقمن سي ينوت مغانو سبحانه وتعالى إذن هتنام إكو نجفلو دقمن إكو بيادية هنكلي كلي ناميت هتني جنة دقمن إكو كأداشين كن من هنك جاينام كأداشين كنو هكذا جهنم كأداشين كانوا كمان ده أصلاً قوم مرجنا بامنوت أسوأ ثالث كوريتين قوم مرجنا بامنوت نونغسين أثانومي كوريتين قوم مرجنين دقل الشكام ساعتين تلقى إستن ناجي كنت أنا كمان كون مغاني كوريتي تغارانا تانا قلباجة ستانو تي مغانو سبحانه وتعالى ولا تتخذوا عدوي وعدوكم إيت ألاتا مغانون كاجكم أنتم ألاتان إيت ألاتا كنت ألاتا إيت أتين أفونو تشيهنا مغانو سبحانه وتعالى إذن نو قلبين كان إيت أتين أفانكم إسلامتي مسلميش إسبت إنسان منكم ميتشا من ألب الدنيا تاعن هيك كم تتعنان دين قلبين كان إيت أتين كان أفو قبانو نبغى مغانو كاجكم منن كي كادوس جدانهان خلقوسي مغانو كاجكم كنيه نبي أكرج كان نوتك نبي أكدعوات نبي عليه الصلاة والسلام مد حديثين تاع مغان الأنبياء إخوة نبياكم أمت أوسو ديني الدين كم أمت أوسو نبياكت إني قم مرچون قصن توحيدك جايتا أي كورج ودينهم شا آذن كسيو إكو شرائع يو إكو سنة آذن يو هجيجاتو سرات سجدينو سومني كورج جل وتعالى إسيج قولو رجوس متشو مغانو تاغمه يتني تك أمتي جايتا قم نبياكنتوا كن يكون نبياك سنة إكوبيتيا مغاني أداشين كان ممكن نجاينو باتنسين وطاتين كومير كان ساعتين أبرج عنو ساعتين إكوريتين سلكلا ناني من كان إكوريتين تكين سامتي إننا كان حالتين تكين سامتنان دقل الشك أمو ونيو مغان أحسن إكو نيمات تمرتين بيتين كس دقل الشك أمو ميكت نجف نوت دقم ونيو مغان سبحانه وتعالى تتأنن نبياك توحيد دقل جايتو إميات توحيد أفكم مغان متنت عليهم رجيكم جنتي أجلس فقوا بيكوبيتيا النبي عليه الصلاة والسلام من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة مغنين دك أموي رجيكين رجيكومنج مغني مترجع شركم مترجع مغني تكمن رجيكومنج جنتي أعجو فقوا سبت أيكوبيتيا جنا أعجنو نان أعجو مسلم النبي عليه الصلاة والسلام فقوا سبت أيكوبيتيا إيه مغنين كشركان مغني يقولوا تكمن رجيكومنج بيتش مغني يقولوا مغني كمي وليا كت مغني يقولوا إسحاق تكمن هيرتو إلا نيانو كوتش مغنين بتنسن وسكتاو مية مغان إسحابتشا أنيت تكمان كني إسحابتشا وجدين أنترا دعاء ستين أنترا إسحابتشا وجيه بيلو تكمان كني أنيتي ينوم مغان سبحانه وتعالى كني مغانو كان ينوتي كوبيتشي نا نجف النامي كوكو كان إكو كان مغانو كل النيو نبيا كتينك جايتن هيو كان وقعد كوبيتشي ممكنن كان وقعد ينيت دعامو النيو ولو منها كان وقعد داشين كبتين ستي يومي كو ساعتين مسلم هاينن مثلا أحباشونيتي كي أنت كفري أداشة جايتاي إسحاق لكن تاي إسلامنا تداشة كن سلام سنو يكملنا إسلامنا تومي تيجي مكانون أما إيه كن إسلامنا تداشة دار أصلا منا كون كذين كفري أداي غورانو تي تاي يكملنا كيوم كفري أداشة هتي غانو تيو يتاوني تيو كنتي كلابا مغانون متنتون أما نداشين كأقول نبيا كتسون كوبيتيا إسيا ولا هرتي عليهم يوميرو شركة عليهم يوميرو أنان أمانون توبان تكين مغان الدان كين فانكانو أنا وقتاتون كان ساعتين إكوريتين كنسون نان قم ممكنن كأداشين دار أسون أتانو إكوريتين مريتين يام نا أنكبر إكوي جاي كأكتر شومي كنيه كيسان يم إكوريت كنوت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين دعوة الأنبياء ينبيات الري بهلهم بؤتا جزينا هنيتا